حيد رجلك، هذا الشيء حيدوا عليا من هنايا. مالك محمد؟ سعيد، السلام عليكم. مالك الزاد؟ أخويا بعدا. صلاة الله. فين غادي بهذا العجب هذا؟ راه تهرست ليا. اها. السمر هذيك الساعة بانوا ليا التلفازات. واش الا تهرس لك هذا العجب هذا هزو صاحبي بحال هكا. دابا بغيت واحد القضية اخويا سعيد، الا كنت ديرها معايا الله يرحم لك الوالدين. شنو هو؟ دابا هذه مهرسه. اها. الله يعطيني فيها. اللي عطاتك فيها؟ الله يعطيني فيها. والله اخويا محمد. ناخذ شي حاجة اخرى نزيد على هذاك الشيء اللي عندي وناخذ شي حاجة اخرى اخويا سعيد. واخا شحال جهدك؟ شحال جهدك؟ 2000 درهم، 2500، المهم ما تفوتش 3000 درهم. شي حاجة جهدها تزيد 2000 درهم، 2500 درهم. بعدا التلفازه تكون مزيانه 43 فقط. خويا هادي راه ما عندي ما ندير بها، ها باش تعرف هادي ما عندي ما ندير بها انا اخويا، وغادي نعطيك تلفازه promotion من عند سعيد شوب. حيد حيد رجلك، هذا الشيء حيدوا عليا من هنايا. هاي تشوف مع محمد، هاي تشوف مع محمد، اجي. شوف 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 شوف، ها انت شد لي التليفون وريني. نشد أخويا. شوف انا اللي غادي ندوز لك التلفازه هادي، وشوف اخويا محمد الا ما عجبتكش غنعطيك 2000 درهم انا من عندي وسير غير بحالك. وراه حتى هذيك التلفازه الاولى راه ما عندي. هذيك ما خداماش، هذيك صافي مشات تهرسات. طارو. شوف لي الجديد، ضرب لي على اللوغو بعدا. شنو هي هذه؟ شيومي. شيومي. نفس ال marque اللي كانت عندي. الاخوان عندنا اليوم واحد ال promotion غيستافد منه محمد وغتستافدوا منه حتى نتوما. الثمن ما كاينش. تلفازه 43 من شركة شيومي غنقص لك فيها 500 درهم. البلباله غتنوض عاوتاني في التلفازات ديال الشاومي، ولكن خصوصا 43 هذه. شوف شوف ال écran خويا محمد، شوف شوف التلفازه خويا سعيد واش الجديد. الجديد هذا؟ الجديدة هي جديدة، هي 4 HD 43 من شركة شاومي. واهم حاجة سعيد ذاك النهار كتسول عليها قلت لي 3000 درهم. دابا شوف كاين ثمن جديد اخويا، قلت لك ناقص عليك 500 درهم. يعني ها أنت. راه جيت في الوقت المناسب. وقت مناسب. اهم حاجة هو الضمان. شوف تبارك الله الخارج ديال المغرب من طنجه حتى الكويره، ال garantie، نتفليكس، اليوتيوب، Prime Video، اي حاجة. ال télécommande Bluetooth، ها هي. شوف شوف ال télécommande ديالها. شوف اللي عنده شي زبل يحيدو من محله. الشركة الشاومي عاوتاني جات من جديد 2599 درهم. واش بارك عليك اخويا محمد؟ والله يجعل البركة. 2599 درهم تاخذ تلفازه فيها اي حاجة بغيتي عامرة، وفيها récepteur intégré، فيها TNT 43 pouces من شركة الشاومي 2599 درهم. الاخوان هذا عرض التلفازه ما كايناش بزاف، كاينه واحد ال quantité قليله، ما عندناش غير 43 كما قلت لك. 43 اخويا محمد 2599 درهم. عندنا ال cunette ديالها، ها هي ال cunette ديالها. عرفتي الثمن ديالاش؟ الثمن ديال ال 4K 3399 درهم، 3399 درهم. فين هي ال 50؟ 50 اخويا سعيد هاي. ها هي، ها هي ال 50 pouces، ها هي ثمن جديد 50 pouces، الثمن ديال 43. غنحسبها لكم الثمن ديال 43 3399 درهم حتى هي. ها هي 50 pouces ال 4K، فيها اي حاجة بغيتي، اي حاجة بغيتي كاين فيها récepteur intégré TNT عامرة، الويفي، العجب المتعجب. ها انت ها هي 55، 55 في الثمن ديالها اخويا محمد، الثمن ديالها 50. كل série كنعطيك الثمن اللي قبل منه. هذه كتبقى 3999 درهم، 4000 درهم. عندنا ال cunette ديالها، ال cunette ديالها بالثمن ديال 50 55 4K 4599 درهم ديال 55 cunette. اجي تشوف 65 هاد الصغيرة هادي، ها هي، ها هي راه تزادت هادي، ها هي 32 pouces 1449 درهم، احسن تلفازه 32 السوق. هادي 65 pouces كاينه ال 4K اخر ما كاين 5200، 5200 درهم، ها هي 5200 درهم. وكاينه ال QLED ديالها، فين هي؟ ها هي ال QLED ديالها ال A Pro TV، ها هي QLED 65 6299 درهم. يعني الاخوان شنو هنا؟ عندنا جميع الاحجام من شركة شاومي 75 اللي ما عندناش 85. بالنسبة ل 85 كدير 15500 درهم، بالنسبة ل 75 دايرة 10000 درهم حتى هي جديدة. هاد الشركة الاخوان اللي خاصو شي حاجة مرحبا بكم.